الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. كتاب لغتي الجميلة للصف السادس الابتدائي الفصل الدراسي الأول، الطبعة الجديدة عام 35، وبتأليف ومراجعة من فريق من المتخصصين لنرى تمكنهم من المادة في الموضوع الذي يتحدث عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم، أكمل الناس خلقا وخلقا، صفحة 48. في نهاية الدرس ملخص لصفاته عليه الصلاة والسلام والتعريف به. ومن المذكور أنه كان يرتدي نظارة. من أين أتوا بهذه المعلومة؟ هذا هو فريق من المتخصصين، ويندعي أو يدعون أن مخرجات التعليم ضعيفة، والسبب في ذلك المعلم. يا ترى من هو السبب في ذلك؟